عليكم المتتبعين والمتتبعات، مرحبا بكم معنا. فيديو جديد، لقاء جديد، ونهار جديد، وضيف جديد، شخصية جديدة في القناة. اليوم معايا لينا، الحمد لله دوزات الموحد، سالت المدرسة، غادي تبدا تبان معايا في القناة تقريبا في كل الفيديوهات، لان العطلة تبارك الله طويلة، وغادي نحاولوا ما امكن نديروا لها programme ونشاركوا معكم حاجات زوينين وفيديوهات زوينين، روتينات، فلوغات، هكذا، تحديات، خرجات. نخلي لينا بعدا تسلم عليكم. لينا راها ما كتبغيش تقول للمتتبعين، هي كتقيل كتفلوغي قدام التليفون غير مع راسها، ديما كنلقاها hi guys hi guys. خليوها ترحب بكم بالطريقة اللي ترتاح فيها، ما تنتقدوهاش، الله يجازيكم بخير. راكم عارفين الوليدات الصغار راه ماشي بحالنا حنا الكبار. خلي لينا تسلم عليكم وغادي تشوفوا الفيديو شنو هو والمحتوى الفيديو شنو هو. يلا. السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا like وتابونا في القناة باش يوصلكم كاع الجديد اللي غنحطوه هذا الصيف. وعندنا هذا النهار واحد التحدي اللي هو اماما. اليوم انا قررت غادي ندير واحد التحدي، غنبدا مع لينا سلسلة ديال التحديات. اليوم قلت لها غادي ندير لك واحد الفيديو، غادي نسولك واحد الاسئلة وغادي نشوف واش غادي تقدري تجاوبي عليها. المهم تحدي ديال الاسئلة المحرجة، الاسئلة الصعيبه اللي غادي نشوف لينا واش غادي تقدر تجاوب ولا ما غاديش تقدر تجاوب. انا كتبت لها اسئلة ديالي ها هما، وانا كتبت لماما حتى انا اسئلة ها هما ها هما. انا ما شايفاش الاسئلة ديالك شنو فيهم. انا كتبت اسئلة لماما بوحديتها وهي كتبت لي اسئلة بوحديتها. وهنايا هنايا عندنا ال candies، الا جاوبت مثلا صحيح، الا جاوبت غناكل candies. وهنايا عندنا الحار، الا بغيت نجاوب غادي ناكل الحار. الهريسه حارة. وهنا غرارف ديال الماء باش الا شفنا. المهم انا لينا راه غادي نحاول ما امكن غادي نجاوب اختي على الاسئلة باش ما ناكلش الحار. هذا خاصك تاكلي الحار. لا انا غنجاوب، انت دبري راسك، الا ما قدرتيش تجاوبي انت حره. انا بعدا غادي نحاول ما امكن نجاوب على الاسئلة ديالي. اسئلة ساهلين. انا المهم انت ماشي سوقي في الاسئلة ديالك، غادي نبدلو دابا واحد. يلا شكون غادي يبدا؟ لا انا ما غنلعبش هذيك. المهم غادي انا غنبدا. يلا انا غنبدا صافي، غادي تبداي. يلا بسم الله على بركة الله. واحد جوج ثلاثة. بسم الله. لينا شنو رايك بصراحة في القناة ديال ماماك، المحتوى اللي كتقدم؟ وين بديتي بهذا؟ هذا اخر سؤال كتبته لك. هذا اخر سؤال. المهم ما قلناش الاصدقاء راه عندنا 10 د الاسئلة. 10 10 10 10. الراي ديالي بصراحة انا كيعجبني المحتوى اللي كتقدم ماما. اول حاجة حيت ملي كطيب داكشي بحب، وحنا اللي كناكلو، يعني كيكون داكشي بنين. ثاني حاجة يعني داكشي ديالها محتوى زوين ومحترم، ما فيه حتى حاجة خايبة، ونتمنى انكم تدعموه. شكرا شكرا لينا، انت تعفيتي. ايوا بلاتي ما قلتلكش كولي. ودابا ما تاكليهمش، غير جمعيهم حداك. هاكي واحد الطبيصه، هاكي جمعيهم حداك. انت ربحتي حلوة وتعفيتي من الهريسه. الهريسه ناكلها في دقه ناكلها تلق. يلا بسم الله بسم الله بسم الله. واحد جوج ثلاثة. نشوف شنو كتبالي لينا. عرفتي تكوني كاتبه شي حاجة ماشي هي هذيك. هذا اخر سؤال انا كنت ويلي ويلي، واش غادي تكملي في اليوتيوب ولا لا؟ ها هو السؤال. هذا سؤال زوين، وكتسمعي لي كنتشكى دائما، يمكن هذاك الشيء علاش هادشي علاش كتبتي لي هذا السؤال. المهم كنتمنى الظهور ديالك يكون الخير على هذه القناة، وتمشى وتشاف، والوليدات الصغار حتى هما يوليو يشوفوها، وان شاء الله نكمل. علاش ما نكملش بما ان المحتوى ديالي زوين، واخا هو شوية عنده المتتبعين ديالو قلالين، ولكن ان شاء الله نتمنوا الخير قدام. وانا غادي ناخذ هذه، انا ديالي غادي نعطيهم لريحان، ها هي وحيده ديالي. والمصور اللي قبالتي راه قال لي عطيني انا ديك الحلوة، ولكني غادي نسالي. المهم تحياتنا للمصور والمونتاج، كنتمناو يدوز لنا هادشي منين يمونطيه ويقادو، ما يقطع لنا منه حتى حاجة، ويخلي لنا الفيديو لينا على طبيعته. صافي يلا عاوتاني. انا دابا غنخلط، حيت الاسئلة اللي كتبتهم في الاخر وقطعتهم من الاخر هما اللي كيطلعوا. يلا اللي كيطيح كنهز. شوفي شنو تما. بسم الله. حلي قلبي نشوفوا بعدا. غتبان لهم الكتابة مقلوبة. ايوا المهم قرايه لهم. لينا شنو هي اقبح نقطة جبتيها وما عمرك قلتيها لينا؟ هذا السؤال عادي عادي. هذا سؤال محرج، شمن عادي. هضري. نجاوب. دبري راسك، بغيتي تجاوبي غتاخدي الحلوة، ما بغيتيش تجاوبي الهريسه تنادي. ها انت اختي تبارك الله راه طبسيل طاجين ماشي طبسيل. غتذوقي اذا جايبه شي نقطة. لا. انا كنجيب لكم ال document في الاخر، لا غتشوفوا النقط كلهم، يعني ما كاين حتى نقطة مخبيه. يعني جاوبتي. ودائما ملي كنجيب لكم ال document ديال les notes كلهم فيهم les notes كلهم اللي جايباهم مزيانين. ايوا على الله. يلا ما عمرك زعما خبعتي شي document؟ لا، ما كتشوفوا العربية انا 4 ديال الامتحانات خاصهم يكونوا فيها ال français، 4 ديال واش الامتحانات. كتاخدي غير كبار؟ يلا ماشي مشكل. الصراحة مصور تا هو خصنا ما ندوزوش. يلا كول ولدي، كول مع راساتك. انت ما عندك لا سؤال لا جواب، كتعذب معانا. بسم الله بسم الله بسم الله. اكثر حاجة كتعجبك في شخصيتي؟ هكذا شنو كيعجبني في لينا؟ انا لينا ما كتعجبنيش كاملة. لينا حبيبتي، لينا الفنه ديالي، لينا الحمقى، كلك زوينة وكلك ظريفة ومؤدبه، ولكن شي شوية خاصك تنقصي شوية مع ريحان، كتبسلي شي شوية مع ريحان، ولكن ماشي مشكل، غادي نعتبروا هذاك غير معاملة مع ريحان. المهم حيت نتوما متقاربين في العمر، راكي كتعصبك، كتنوضي كتغوتي عليها ولا. هذه الحاجة الوحيدة اللي ما كتعجبنيش فيك. من تما لهي تبارك الله عليك وما شاء الله، وخمسة د الخمامس. دابا نصلحها، دابا تصلحيها ان شاء الله. يلا دابا نوبتي. يلا بسم الله. ما كتبلوكيتي. لينا شكون اعز شخص عندك في العائلة وشكون الشخص اللي ما كتحمليش؟ كي جاوبت الاسئلة ديالنا لينا؟ نحضر لك اسئلة ساهلين. او اعز شخص عندي في العائلة، يعني باين ماما وبابا، لكن الشخصية اللي ما كنحملهاش ماما. شنو؟ يعني زمان منيت ما غنحملكش. اعز شخص عندي في العائلة انتي، والشخص اللي ما كنحملوش انا بدون ديك الاسماء. تاكلي الهريسه نجيبها لك حداك. بسم الله. اذا عندك شي شخص ما عندكش معاه، بسم الله بنتي، قولي بسم الله. بسم الله. ايوا بسم الله. كنبردها. نعطيك الماء غير سطيها. التحدي خاصو يكون هاك صافي. وكا كون قلتي الشخصية وكا ما كليتيش الحار. دابا المرة ديالي ياك. بسم الله بسم الله. السؤال كليت حلوة باش نحيد الحرارة، هذا هو. إلا رجع بيك الزمان اللور، شكون في ولادك تبدلي له الاسم ديالو؟ الصراحة هذا السؤال هذا ما عنديش ليه جواب زعما هكذا محدد، لان الاسماء راه كتكون كل واحد السمية ديالو كتزاد معاه. ولكن انا بالنسبة لوليداتي الله يحفظهم من جيهم، ولدي اسماعيل، نهار اللي ولدته 10 ايام هو سميتو ادم، 10 ايام هو سميتو ادم، حتى غادي نديرو السبوع، لان كنا كنتسناو العائلة يجيو وحنا كنا بعادين، ما درناش السبوع نهار 7 ايام، غير ذبحنا وتسنيناهم يجيو. منين جا الزوج ديالي باش غادي يسجلو، كيعيط له واحد العم ديالو في المقام الاب ديالو، كيحتارمو كيقدرو، قال له انا بغيت اسماعيل، ما قدرش يردها له في وجهه، وعاودنا سميناه اسماعيل وسجلنا له اسماعيل، ودابا راه سميتو اسماعيل، وهو راه 10 ايام الاولى كلها كان سميتو ادم. يعني سميتو ها انت تكتبت له سميه واحدة اخرى، يعني ما يمكنليش نغير السمية ديال شي واحد في ولادي. يلا دابا النوبة ديالي. بانت لي واحد الورقة تم صغيرة وقيله ماشي ديالي هذيك، انا ما كتبتش. المهم حتى توصلي ليها. انا على خاطر. لا غير خليها، هزي داكشي اللي بديتي كمليه. هذا اللي كنت زيت. بسم الله. دابا النوبة ديالي غنهز هاد السؤال. لينا واش فايته شي مرة حاولتي تنقلي في شي قسم، في شي فرض في القسم؟ قلبية يشوفوا المتتبعين. يلا جاوبي. انا عارفه المتتبعين، انا فاتت عاودت لي، عرفتي راه وقعت لها واحد القصة. هادي انا انت انا لا ما ولا عرفتش. عاودها لهم، عاوديها لهم انت. دابا واحد النهار في واحد الامتحان كان عندنا واحد السؤال ديال مثلا ما مكتوبش في الدرس، مكتوب يعني قالت لنا استاذه غير فمها، غير شفاوي يعني. شفاوي، وانا ما عقلتش عليه، وكان عندنا محطوط عليه في الامتحان وكانوا عليه جوج النقاط يمكن، وانا جوج النقاط راه خاص زايدين فيا. فقلت لواحد البنت تعطيهم لي، ملي عطاتها لي عطاتني الورقة، انا جالسة كرعت تخلعت، حيت انا اصلا جالسة في الطاولات اللي قدام فتخلعت. وما عمرها ما نقلت لينا، كانت اول مرة واخر مرة. جاتها واحد الحالة الهستيريه قالت لك، وبدات كتبكي في القسم وخافت. جاتني خلعه وانا ناس ديك الورقة لحتها خليتها خاوية، تبقى ديك جوج النقاط ماشي مشكل. ما قدرتش تشد الورقة، ما قدرت تنقل منها، لاحت الورقة ومسحت عينيها وكملت الفرض ديالها. ولكن راه داك الساعة فاش جات قالت لك راه جاتني واحد الحالة ديال الهستيريه، قالت لك بقيت كازه في بلاصتي كيف ما كنقولوا بهذه العبارة هذه، ما عرفت ما دير. دابا النوبة ديال ماما. النوبة ديالي بديت كتطلق دابا. هاي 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 هاي، قالت لك ماما الاسم اللي كيعجبك في ولادك. غدير غتجبد الصداع مع غتقولي الاسم ديالي. بعدا انا راه كنت ناسيه ما كناخذش الحلوة في راسكم. يلاه جمعت وحده وانا جاوبت على كل شيء صحيح. ناخذ حلواتي ها هما، ماشي مشكل، غادي نخبعهم نعطيهم ديك الساعة لريحان ولا للمصور. شكون اللي كيعجبني في ولادي؟ انا ولادي الاسم. وي الاسم اللي كيعجبني في اسماء ولادي. مثلا انا ولادي كاين انا اللي سميته، كاين اللي سماه بابا، يعني غادي يكونوا عاجبني واحد في السميات اللي اختاريتها انا، باش ما يبقاش فيك الحال وانت ربك اللي سماك، ما تحسيش عادي. ها بقى فيك الحال، ها هضري. ما كيشوفوكش داك التعابير اللي كديري بوجهك. دابا انتيا ملي زماني بابا انت كنتي كتفكري في شي اسم ليا؟ لا صراحة انا فاش قال لي لينا عجباتني صراحة هذا الاسم، انا كنت اول مرة سمعته عجبني. حتى هو كان غادي مع واحد الناس في ال train وعندهم واحد البنيته عجباتو لينا، صافي قال لك غادي نسميو هاد المولوده هادي لينا، صافي ما تقلقتيش. ها بفمك راه ما كيشوفوكش هما الحركة ديال وجهك. صافي هاك ملي شكون اللي كيعجبك الاسم اللي كيعجبك ولادك اكثر اسم؟ ما نقدرش ندير عيب حتى مع المصور. كتعجبني وصال. وصال وصال. ولكن انت ماشي اسم ديال ولادك. ايوا ماشي مشكل، المهم ندوزو. انا ما قادراش ناكل الحرب، انت انا كعرفاني كناخذ الدواء على المصران. المهم دابا نوبتك لينا، نوبتك، ما تحكرش معايا بزاف، انا راني ماماك. وانا السؤال هذا عجبني، هذا ما صغيور هذاك جاب لي بالي راه رايحة لحتو خاوي رماتو ريحان زهري. يلا دغيا الفيديو غيطوال. 1 2 3 بدا غنقرا. لينا الا جات شي عائلة اخرى وقالوا لك حنا عائلتك، واش تخلينا وتمشي معاهم؟ سؤال باين الجواب ديالو صراحة، يعني ما شوف هذاك العائلة اللي غادي يجيو اغنياء بزاف، واخا تكون عندهم الفلوس ديال الدنيا كلها ما غاديش نخلي عائلتي. علاش ما تخلاو عليا من الاول؟ عائلتي ربتني ملي كنت صغيرة حتى كبرت، يعني ما نقدرش نخليه. برافو حبيبتي، حتى انا ما غاديش نسخى بك ليلى، بغيت نبكيك ولكن ما بكيتيش، حيت انا عارفه المتتبعين لينا راك تبكي دغيا. حيت فايت هذا السؤال قلت لها غير بيني وبينها ناضت كتبكي. خذي حليوه الزين ديالي، خذ. يلا عرفتوا المصور راه لعب علينا بواحد الحركات بوجهه، راه كنكملوا مع هذا الفيديو دراع وصافي. المهم كنتمنى يعجبكم. اكثر حاجة كتعجبك في راسك؟ هاي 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 في راسي كتعجبني شخصيتي اكيد، انا فخورة براسي وبشخصي وفخوره بعائلتي الحمد لله. اصدقائي انا ما قدرتش باش نشوف الحلوة. النوبة غناخذ وحده بنانه كبيرة. يلا بنوبتي. هذا باللي طويل. بسم الله، هذا طويل بزاف. دينا فين كتكوني مرتاحة اكثر، عند جدودك ديال باباك ولا عند جدودك ديال لا غير جداتك د ماماك، حيت راكي عارفه انا عندي غير امي. جداتك الوالد ديالي الله يرحمه. عند جدتك ديال ماماك. شوفوا انا جدودي بجوج بهم كيعجبوني وزادين ليا، ولكن مثلا ملي كنمشيو عند جداتي ديال ماما انا كنتعامل مع بنات خالتي اكثر، ولكن حتى جدودي ديال جد ما نقدرش ندير معاهم هكا. لا غير جاوب حبيبه بصراحة، حتى بدات غادي تجاوب. المهم متتبعين راه فهموا الجواب. صافي انا نجاوب دابا. انا ملي كنكون عند جداتي ديال جداتي ديال ماما كيكونوا بنات ديال خالتي، وانا كنتعامل مع بنات خالتي اكثر من بنات عمتي، ولكن كجداتي ولا جدتي ماشي الدار، انا ماشي اشخاص، هي كترتاح في ديك الدار عند جداتها اللي هي الوالدة ديالي، ولكن بجوج حيت كتلقى بنيتات صغيورين قدها بنات خواتاتي، فاش كنمشي انا كيجيو حتى خواتاتي ويجيبوا وليداتهم. ها انا حيدت لك الاحراج مع باباك صافي. لا ولكن بجوج بهم عزازين عليا. يلا ماشي مشكل. لا ما تاكليش صافي، بجوج عزازين عليك ما تاكليش. قلتي لي انت شخص واحد. قولي اري الماء، اكي الماء دوزيها بالماء. كلات الهريسه لينا ما عندكم ما تسالوها، كلات الهريسه جوج مرات. انا لحد الان لينا قلتيها حيت كنتسامحوا معاك. وانا ماشي توقيت كتبتي لي اسئلة انت محرجه. علاش سميتها محرجه؟ حيت صعيب الجواب ديالها. الا خبروك مع خيروك، الا خيروك مع من تعيشي، مع زيد ولا لينا؟ وليداتي وعزازين عليا، ولكن اختي انا ما غادي نعيش في داري، نبقى نجي عندكم وتجيو لعندي، وما غادي نعيش حتى مع واحد. دابا النوبة ديالي غادي نختار شي سؤال. بقاو جوج، خلطيهم ان شاء الله. يلا بسم الله. لينا شكون كتبغي اكثر، باباك ولا ماما؟ قلبي يشوفوه. انا هريسه صافي بدون اي بلا والو، بلا ما غير شوية، غير شوية، ما غير شوية باش نتسامح معاك. السؤال شوية صعيب ومحرج. لا ماشي محرج، غير شوية، غير شوية، غير شوية غتفرحك. انا دابا اللي كنت دابا برك غير شوية، راه ولات كليت 3 المرات الهريسه. هاكي من موراها هادو. دابا ما تشربيش الماء، ما قدرتش لينا تختار شي واحد وتخلي الاخر. بقى بكم 1 2 3. شنو غادي ديري باول خلصه من اليوتيوب؟ اي والله يجيبها غير سمينه يا لينا. الا كانت شي فلوس كثيرة غادي ندير بها بزاف ديال الحاجات، والا كانت فلوس قليله يلا غادي نردها لمولاها اللي كان كيخلص ال consommation في القهوة باش يحط لي الفيديو. انا جاوبت بصراحة. الا كانت غاديك 800 درهم واقفة ما عندها ما غادي دير، غادي نخرجكم بها وغادي ندوزو شي ليلة زوينة بما انها الصيف وغادي تكون تسالات، غنرجعوا بلاش. بقى سؤال نجاوب في دقه، نجاوب في دقه. يلا حلي 1 2 3. اكثر اكله ما كتعرفيش تصوبيها، قراي السؤال ديالك انت. لينا واش نقلتي بالموحد ديال الدورة الثانية بما انك في السادس؟ شكون غيجاوب الاول؟ نوبتك حتى انا نوبتي. اكثر اكله ما كتعرفيش تصوبيها، هي ماشي اكله الصراحة، انا الماكلة كاملة ما كنلقاش فيها مشكل. انا عندي مشكل الصراحة مع ال pâtisserie، داكشي الحلويات الكبار les tartes وداكشي صراحة ما كنعرفش نصوبهم. كنديباني في الدار وليداتي ملي كيكون عندي شي مناسبة ولا عيد ميلاد ولا راه كندومونديها، ولكن ملي كنبغيو غير راسنا في الدار راني كنصوبها كما جات كيقبلوا عليها. الذوق ديالها كيكون زوين، ولكن الشكل الشكل كيكون شي مرة زوين شوية مقبول، ماشي بحال ديال ال pâtisserie الصراحة. دابا النوبة ديالي. دابا شنو مثلا في الموحد ديالنا حنايا، حيتاش انا عندي السادس الموحد الجهوي، ما نقلوناش، ولكن انا ما نقلتش، ولكن شوف اللي كانوا حدايا كينقلوا باش ما نكذبوش، كانوا مثلا كيتبادلوا الوراق، وانا جيت في اول طاولة حدا استاذ كي غادي زايدونا. حنا اصلا كعائله دوما كنجيو في اول طاولة، وانا اصلا ما موالفاش نقل، لينا ما مولفاش كتنقلوا. قالت لك واخا يبغيو يعطوني شي حاجة كنخاف تكون ماشي صحيحه وتكون داكشي ديالي اللي صحيح ونخرج على راسي. كان هذا هو التحدي. انا الفائزه، انا ما كليتش الهريسه حتى مرة. كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم. واستمتعوا بالفرجه ديالو. ديروا لنا like وتابوناو في القناة باش يوصلكم كاع التحديات اللي غنديروا جداد. ومازال لينا ان شاء الله غادي تطلع قدام الكاميرا. هذا كان غير اول نهار وما بايناش كامله، انا كنت مقررة اليوم انها غادي تبان في الفيديو، ولكن هي مازال شوية مترددة، وكنشوفوا مع الدار كنشوفوا الظروف. شي نهار تنفاجئكم ان شاء الله بالعائلة ديالي كاملة، وعلى راسهم انا والمصور ديالي، وعلى رئيسهم المونتاج ديالي راه كيحرك لي راسو كيقول لي لا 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 لا. المهم انا الفائزه بالتحدي، كنتمنى لينا تكون عندها الروح الرياضية، ما تقلقش، شربي الماء، شربي يا بنتي الماء. يلا bye bye، الى لقاء اخر وفيديو اخر وتحدي اخر. نستناونا ان شاء الله. الفيديو الجاي غادي يكون يوم كامل ب10 دراهم لينا و10 دراهم ليا. انتظروا الحفلة ديال النهاية ديال العام ديالي، غنصوروها معاكم. bye bye.